السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم يا أحبابي في قناة نجاة سرية لهذا اليوم. وصفة اليوم وفي إطار سلسلة المخبوزات وصفات الأخباز اللي راهو يتفنن فيها زوجي من شهر رمضان الكريم لهذا اليوم، اخترنا لكم وصفة جميلة جدا وبنينة ورائعة، هي وصفة خبزة الفوكاس. راح تشوفوا سهلة مهلة، أعطوها وقتها فقط في الخميرة، في التخمير جفاتيغ، وتشوفوا النتيجة رائعة. يعني على ضمانتي جربوها جربوها جربوها. وإذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش ديروا لنا شوية لايك وشوية تبارطاجيو وتعرفوا شوية قناة نجاة زرية. يلا متابعة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزول في اللون، أنا رجعنا عندكم لتحضير نوعية أخرى من الخبز، اللي هي يقولوا لها الفوغاس. دونك لا بريباراسيون دو لا فوغاس. دونك بور لا بريباراسيون تاع خبز الفوغاس عندنا الكميات التالية للمكونات. Donc, on va préparer pour 250 grammes de farine. عندنا 250 غرام ديال الفرينة بيضاء. عندنا 5 غرامات ديال الملح. عندنا 5 غرامات ديال خميرة الخبز. عندنا 3 مغارف كبار ديال زيت الزيتون وإلى 30 مليلتر. أنا عبرت، كنت قصت من قبل، شفت باللي كل مغرفة تاخذ 10 مليلتر تاع الزيت. دونك 3 مغارف كبار هما 30 مليلتر. عندنا 130 غرام ولا مليلتر ديال الماء يكون دافي شويه. وعندنا مغرفه صغيره تاع السكر راح نخلطوها مع الخميره في هذا الكميه صغيره ديال الماء اللي نشوفها في الكاس. دونك باش نحليوها ونخلوها تخمر واحد 5 10 مينوت، ومن بعد نرجعوا نشوفوا كيفاش نديروا لا بريباراسيون. فوالا الخميره تاعنا خمرت. دونك اون فا mettre les ingrédients. نديرو الملح تاعنا في الفرينه، توجور لي برودوي ساك نخلطوهم وحدهم، ومن بعد نديرو لي برودوي ليكيد. دونك نسبقو في الماء. دونك نديرو دون ان بول لي 130 مليلتر تاعنا تاع الماء، نزيدو الفرينه مع الملح، نزيدو الخميره تاعنا اللي راهي خمرت، نزيدو الزيت. ما نديروش كلش، نديرو لا مواتي، ومن بعد نزيدو لوطخ مواتي كي قريب يكمل الخلاط تاعنا تاع العجينه. نديرو في البيتران ديالنا في البروميي تور 2 3 مينوت لو طون تجمع الخميره تاعنا، ومن بعد ندوروها دوزيام فيتاس واحد 5 مينوت حتى تولي العجينه تاعنا بيضاء وملساء. دونك نعاود نرجع لكم من بعد. نحطوها في التيتران ونعاود نرجع لكم. درنا كاع المكونات ورانا درناهم في البيتران في لا بروميير فيتاس لو طون كل المكونات يتجمعوا والفرينه تاعنا تتجمع. بيد ما العجينه تاعنا توجد، حنا نوجدوا لا فارس ديالنا ديال خبزة الفوغاس. الوغ خبزة الفوغاس درناها هالمره بالويل بلي زوليف. دونك زيتون مكسر خضر، خلط الخضر والكحل. اونتر طون حكمنا الزعيتره، فتتناها لهنايا الورق تاعها، خدنا غير الورق تاعها. دوك نقيناها، درنا كميه هكذايا قيس مغرفه تقريبا كبيره، نخلطوها مع الزيتون باش تعطينا لوغو تاع الزعتره. كاين اللي يديرو ثاني الزعتر. درنا ان بو دويل دوليف، شويه زيت الزيتون، و نخلطوها نخليوها تتماصيره شويه بالزعتره، زيت الزيتون والزيتون. فوالا نوجدوها هكا اون اتوندون توجد لاباط تاعنا. هادو ما نخلطوهم في لا فان ديال لو بيتريساج ديالنا. دونك فيغ لا فان نزيدو هاد لاباط ديالنا باش تتخلط لنا وتندمج مليح مع لاباط ديالنا. فوالا دونك قلت لكم تقدروا ديروا اي حاجه، تقدروا ديروا الزيتون، تقدروا ديروا السانوش، تقدروا ديروا حبه الحلاوه، تقدروا ديروا tout ce qui vous vient à la tête, hein, ce qui est bon, ce qui se mélange aussi avec le pain, avec la pâte à pain, ماشي n'importe quoi. فوالا العجينه تاعنا وجدت. دونك نعاودو درناها 2 مينوت بيتريساج لون بروميير فيتاس، ومن بعد درناها 4 مينوت
deuxième, enfin la vitesse plus forte, donc 2 ولا في 3 بلوتو. خليناها تعجنت مليح ومن بعد زدنا لها هذيك الخلطه اللي درناها ديال الزيتون وزيت الزيتون مع الزعتره وخليناها اونكور 2 à 3 مينوت حتى تعجنت مليح. دونك فوالا لا تيكستور تاع العجينه تاعنا الي بريت. دوك نحيوها ونخلوها ترتاح بوندون حتى تدوبلي الفوليوم تاعها ونعاود نرجع لعندكم. فوالا البرانتي تاعي جات. سلامه. خصيتي هي وعباك ما كاش كيفاش نفيلمي. عليكم. C'est quoi ça? C'est quoi cette boule? خدعتيني هنايا. انا خدعتك. انا اللي خدعتك. بون خليناها تريح ساعة ونص 1h40 اكزاكتومون ملي خدمناها. راهي خممت على دوبلي الفوليوم. دوكا تي كون فوالا بري فاسوني نحيوها نوجدو البلون طرافاي تاعنا بالفارينة. فوالا فوالا on n'hésite pas نزيدو لها الفارينة باش ما تلصقش باسكو لا بات راهي تلصق. دونك on va la dégazer un petit peu. les mêmes méthodes toujours. فوالا درنا ان بلي هكذا ومن بعد هاد البلي ماشي كيف خدعتك هنايا. نبدا نديرو ان تريونغل هنا. فوالا سي ان بري باسوناج برك. يدك ولفت العجينه. طيب وحده العجينه على بالك يكون راقد حتى يجي يخدموا وحدهم. فوالا دونك c'est juste pour dégazer la pâte. شافت كاش نهار تحل حوينته وتعشي بولونجي تاع الحومه. ايه بولونجري دو لوكس. ومن بعد يوليو كامل لو زابوني تاع الدجاج يشريو عندك. لا واش قال؟ هو ليفريزون دوميسيل. بلوتو فوالا نروحو حنا ليهم. تيان فوالا تيماجين. بون خليناها ساعة ونص ساعة و40 دقيقة. دونك سيغون لا تمبيراتور حنا عندنا سخانة دونك ساعة ونص تكفي. Elle a doublé un peu plus que doublé de volume. Donc voilà, on a fait le pré-façonnage, dégazé chouïa, on a emboulé ou la boulé comme on dit, d'où le terme de boulangerie. Donc نخلوها تريح encore 4 ساعات ونولو نفاصونيو لا فوغاس تاعنا. داكور. نغطيوها مليح. faut pas تكون في بلاصه فيها الكورون دا باش ما تنشفناش. Comme toutes les pâtes, oui. Voilà, exactement. Donc هذا هو. نولي لكم بعدا. اوكي رجعنا ابخي ان كار دور 20 مينوت. فوالا لاباط تاعنا زاد ريحت شويه طلعت شويه. دونك اون فا لا فاسوني ندير شويه فرينه باش ما تلصقش. تو لاباط راهي طريه هكذا لازم تكون. نديغازيوها شويه. تسمعوا بلي راهي تديغازا. فوالا مونتينو لا بارتي هادية نخدموها. لا بارتي اللي نديروها من التحت لا بارتي اللي فيها لي تراس دو كوبور نديروها من الفوق باش نخدموها غير بيدينا هكذايا. نحاولوا نيطاليوها sous une forme rectangulaire. l'épaisseur تاعها à peu près نديروها رقيقة moins d'un centimètre parce qu'on بدات تنفخ. نديروها sur un papier sulfurisé باش تجينا ساهلة نرفدوها السنيوة. plutôt on va la glisser. نعاونوها شوية بالرولو دوكاتيك. يتنفنف في زيت الزيتون. ايوا مازال باسكو قد ما نديرولها قد ما تابسوربي زيت الزيتون قد ما مليح.
فوالا ميم يبان الزيتون هذا سي با غراف. من بعد Mon frère, c'est ça les chambres, je crois. من بعد يتغطى. سي سا. واحد 1 demi سنتيمتر نخلوها هكذا. On va l'entailler, on va couper. Voilà. On va essayer بهذه. واحد زوج ثلاثة واحد زوج ثلاثة. فوالا بحال الفاصوناج تاعنا نعاونوها باليد نفتحو لها هذوك الفتحات هذوك. نديرو شويه فرينه. فوالا يجونا شغل عوينات شغل دي فوي دو تاع الورق دو بلونت. تقدروا ديكوري وتبدعوا كيما حبيتوا. Bien sûr. واحد يبرون البرانسيب ابخي فوالا ce qu'il veut hein. faire des cœurs, des trèfles. Mais bon, الفوكاسة تاعنا فوكاسا هذه هي ما ماشي سي با ان كور سي با سي سا الفوكاسة. Ça va nous rappeler notre enfance, nos souvenirs. الوغ واش نديرو؟ زيت زيتون. زيت الزيتون كاين يديروا لها الماء. Ah bon? باش تحمر زعما بصح حنايا on reste dans le thème des olives. Exact. Et la tradition ديال لا فوغاس دونك نشبعوها بزيت الزيتون. On peut rajouter du fromage. Ah oui. On peut rajouter des graines de lin. Ah oui. راح نديروهم دوك نديروهم. فوالا. زرارة. نزيد ريحة الكتان un petit peu. Ah, juste ريحة الكتان, d'accord. نزيد ريحة الكتان C'est des graines de lin, d'accord. C'est trop bon pour la santé. Oui. Voilà. Ça suffit. En fait, tu peux mettre ce que tu veux, non? Oui, bien sûr. Ok. Et pour ne pas se fixer sur les grains de lin. شوية fromage râpé. Waouh. Donc لازم papier sulfurisé quand même. Hein. لازم بابي سيفير ما تقدريش ترفديها. تقدرش ترفدها et puis quand تحطها direct كدا tout va coller le fromage la oui, pâte oui. الزيت alors autant هكذا باش تكون خدمة نقية من بعد. Enfin le résultat il est plus propre. Exact. هكذا دوك نخلوها ترتاح براتيكمون نص ساعة بين نص ساعة وساعة على حسب لا تمبيراتور اللي عندنا. D'accord. نخلوها نص ساعة نورمالمون elle doit doubler de volume. Donc راهي 1 demi centimètre normalement طلع لنا 1 centimètre 1 centimètre et demi. مي كي تقرب كي نخلوها ربع ساعة نحطو الفور تاعنا بريشوفا ربع ساعة à 250 degrés. ومن بعد الطياب تاعها ça prend un quart d'heure à 20 minutes à 200 degrés 210 degrés. Voilà. Toujours le même principe تاع الطياب. نديرو اناء تاع الماء لتحت باش بو يميديفي لو فور ونخلوها طيب ونعسوها ان كار دور. فوالا دوكا نغطيوها ونخلوها ترتاح باش ما يضربهاش كورون دير. فوالا البزه تاعنا خمرت بعد مضي 40 دقيقه. دوكا نشوفوا ليبيسور ديالها. زدنا عاوناها فتحنا هذو الفتحات هذو شويه بيدينا باش يتوسعوا كانوا شويه مغلوقين دوك نيزيتي با تفتحوهم هكذايا. اون فا اونفورني الفور تاعنا راه سخون درنا الاناء الوعاء تاع الماء باش دير البخار. دوك نحطوها في الوسط ونستناوها بعد ربع ساعه نعسوها ربع ساعه 20 دقيقه. فوالا بعد مضي تقريبا نصف ساعه في الفور راه خرجنا خبزه ديالنا راهي محمره اسوي. زدنا اون باديجوني بانسو ولويل دوليف باش تزيد تشرب زيت تبنان. فوالا راهي باينه طايبه ما شاء الله. فوالا un peu croustillante. Voilà la texture. Moelleuse, la pâte elle est moelleuse. Bismillah. Pas mal.
تسخف الناس سا بالصحه والراحه. بصحتك. ناري غيوسي. هذا هاكي شويه. مانيفيك. يعطيك صحة سوبرب. نسلمك. هذه هي خبزة الفوغاسا اللي نقدمها لكم ونقول لكم جربوها وإن شاء الله تنجحوا فيها وتستبنوا بها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. En tout cas, les odeurs, ما نقولكمش ça sent trop bon. C'est un mix entre l'huile d'olive, le fromage, les herbes. Enfin, oui, c'est ça, les herbes. درت زعتر. Voilà, زعتر. Ça sent trop bon. حالة معبقة. يعطيك صحة شاف. بلا مزية. À votre service, madame. À la prochaine, Inch'Allah. la prochaine زيد عاودها. Sur rendez-vous, s'il vous plaît. هكذا أحبائي جربوها إن شاء الله تنجحوا فيها ورجعوا لنا الخبر. Allez, bon appétit. Salam alaikum wa rahmatullah.